الو. مرحبا. مرحب. خليني اطلع عليك صوت رجولي. مرحبا. جبار عادي. شلونك عمار؟ تمام الحمد لله. عمار هي كلها صارت تعرف عن دبدوب. شلونك عمار؟ تمام الحمد لله، وانتي؟ زينة. اي الدبدوب هذا معروف، انا هسه صرت اي guest اطلع يسألوني وين الدبدوب، ما يقولون شلونك، يقولون شلون الدبدوب. جبار؟ اني جبار؟ آه. وجهي طلع، ما اريد وجهي يطلع بعدين تخترعون. صوتها يشبه صوت دالي المطربة. شي خلصنا بيسان اذا تقولي لها صوتك يشبه شنو يشبه صوت دالي. لا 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 لا، تخلينا. سامعتها اكثر من مرة على فكرة يعني. يا ويلي، غني غني يلا غني. اغني؟ اي يلا غني. لا ما اغني. ما اغني. ليش ما نغني؟ اقول لك كان بنفسي اجلدك. ليش؟ ايش بيكم علي؟ شو مسوي لكم؟ بنفسي اجلدك. زين شو مسوي لكم؟ ليش هيك يعني؟ كل شيء ما مسوي لنا هيك يعني هيك. ما ادري شو كل هذه صعد اجلدك اجلدك اموتك، ليش؟ هاجمنا. اقول لك عمار. نعم. عمار. نعم اسمع. عمار. اسمع والله اسمع. الو. ادري بيك بدك تسمع، اعرف. okay تعال اسالك كم سؤال. ماشي. وتجاوبني عليها بسرعة. حركات. الحب الحب اكو هاي وحده وياج صوتها لهنا واصل، ليش انت مدري شنو؟ زينة وطي صوتك شوي حبابة. okay. okay عمار يلا خليني اسالك كم سؤال وش اسمه تجاوبني عليها بصراحة، تمام؟ ماشي تمام بدل القصر. بس مو محرجة، اسئلة محرجة يعني شوية هيك نحب نعرف شوية عن شخصيتك. تمام. جلندايزر شخصيتك. جلندايزر علي علي بطل فيه. اسمع اسمع عمار، شنو أكثر شيء جذبك بالبنية؟ يلا يا المعجبات طلوا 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 طلوا، حيقول شنو أكثر شيء ينعجب به يعجبه بالبنت، شنو أكثر شيء يعجبك بالبنية؟ والله العظيم إذا ولد قال لك أخلاقها لو شيء كذاب، جسمها أول شيء باع عليه الولد، وجهها وجسمها والله كذاب. والله أنا عن لسان كل شاب أتحدى شاب بالكرة الأرضية يباوع على بنية يقول لي ما حد ما يعرف الأخلاق وشنو داخل، أول ما يباوع على وجهها وبعدين جسمها. okay حلو جريء إذا تتجرأ. يلا تمام. بعد 10 سنوات وين تشوف نفسك؟ قول بالمانيا، قول بالمانيا. وين تشوف نفسك بعد 10 سنوات؟ لا لا. شغل يمكن ثابت عندي، مختبر أعتقد. ايش حلمي إنه أفتح مختبر جديد، إنه أكبر يعني ثاني. وعائلة حلوة صغيرة يعني. الله يوفقك. ويوفقك إن شاء الله العائلة الحلوة مالتك تكون يعني مثلك حلوة، وعندها رصعات مثل الرصعات مالتك. إذا هيك نجيب ابن مزرف، إذا هيك هي رصعات من رصعات. okay شنو الشيء اللي تسويه وما يخليك تنام الليل؟ يعني شنو؟ هذا تفكير انحراف. لا لا لا، خلي تفكيرك بمكانه، الله يخليك، خلي تفكيرك كما هو. شنو الشيء اللي تسويه وما يخليك تنام بالليل؟ يعني شنو مثل شنو؟ ايش ما عرفني انا دا اسالك وانت جاوب. يعني بنات صوتكم. يعني مثلا اكو اشياء اسويها انه ما تخليني انام بالليل؟ ايه انام الظهر. شنو؟ يلا okay تمام، حناخذها سؤالك كتحشيش يعني قصف. ايه هسه مو اشياء اسويه الظهر، يعني اذا انام الظهر ما انام بالليل. يلا okay، شنو الشيء اللي تتمنى يصير بحياتك؟ بسرعة جاوبني بسرعة. شيء اتمنى يصير بحياتي؟ ايه. انام مرتاح انه بدون تفكير. نومة طويلة حلوة. حلو. اذا جتك بنت غنية وبنت فقيرة واثنينهم يحبوك، منو حتختار؟ الفقيرة، لأن تكون قنوعة. والله كذاب، معقولة حتعوف والله الغنية العظيم انهم يحبوك وحتختار الفقيرة؟ تدرين ليش؟ إذا اختار الغنية معناها، لحظة، إذا اختار الغنية معناها على مود شو اسمه، على مود فلوسها، ما أحبها. بس طبعا الفقيرة تكون قنوعة. لا والله مو والله العظيم مو غير أنا ذوق، أريد الفقيرة لأن تكون قنوعة وتقتنع بكل شيء. الغنية تقمز من مكان لمكان، لأن شنو غنية وطلعة وطبة وهو ما أريد. الله وكان يوقع ال phone. كملي. okay، غمض عينك لمدة دقيقة وتخيل نفسك قدام البحر، شنو الشيء اللي تتمنى تقوله للبحر؟ أنا أحكي البحر؟ غمض عينك لمدة دقيقة، يلا قدام ال cam كليته. أغمض. وتخيل نفسك واقف قدام البحر وقول لي شنو الشيء اللي حتقوله للبحر. بدون ما أغمض أختي واصل عيني. يمكم، sorry. بدون ما أغمض عيني شنو أقول للبحر؟ أنا أحكي بحر مخبل بس ماشي. يعني احكي يجوز موقف صاير يلا بحياتي عمار، كلش قوي. قصة حياتك للبحر يعني؟ اي موقف في حياتي صار كلش صعب، انه هيك يمكن احكي. okay، موقف صار بحياتك صعب، عندك مسدس وبيه طلقة واحدة ومطلوب من عندك تطلق الطلقة على امك او ابوك، من حتختار؟ اضرب روحي وما اسوي هذا الطلب. ما اريد، انا اريد عندك طلقة مطلوب منك تضرب طلقة يا اما على ابوك يا اما على امك. هات هات يلا. مستحيل. يلا جاوب. اضرب روحي وما اسوي هذا الشيء. ماكو اضرب روحي، اريد منك جواب محدد، امك او ابوك. مستحيل، قلت لك اضرب نفسي وما اجاوب هذا السؤال، يعني مستحيل، ماكو واحد يجاوب هيك السؤال، اكيد نفسي، يعني ما اختار هيك. السؤال حذف يعني skip. لا لا ماكو هيك، لحظة، امي او ابوي اضرب روحي طلقة وما نفذ هذا الطلب، مستحيل. عندك طلقة بمن راح تضربها، بامك لو بابوك؟ بي اني. شنو عود ما بي اي يعني؟ عود ما انفذ هذا الطلب، ايش عليك انت يعني هيجي؟ وشنو ما تنفذ هذا الطلب؟ انا دا اسالك سؤال وجاوب عليه يا زلمه، يا زلمه جاوب يا حلو. لا هذا مالتي اني اريد هيجي اضرب روحي طلقه وما انفذ هذا غير كيفي. okay، شنو اكثر بلد تحب تروح لها؟ بلد احب اروح لها؟ ايه، اكثر بلد تحب تروح لها، تسافر عليها وتعيش بيها. الاردن. وين؟ الاردن. عمان. okay، شنو اكثر حلم كنت تحلم بيه وانت صغير؟ اسوق دبابه بالفرع. شنو هاي؟ والله فحط بدبابه. بيتك اكو واحد يتمنى يشوف دبابه؟ والله انا بدبابه في تربيه وفحط كيفي. طيب حسألك شوية سؤال جريء، ماشي؟ تمام. إذا أنت نايم ومطفي الأضوية بالليل لوحدك وجتك بنت، شنو راح تسوي وياها بنص الليل؟ سؤال ترديني هسه مستحيل إنه ما انحرف يعني؟ يصير؟ يلا جاوب، سؤال محرج جاوب عليه، ايش راح تسوي؟ أنا نايم؟ ايه. وقعدتني من النوم؟ ايه، جتك بنية. أنا على الوالدي إذا قعدتني من النوم. والله موتها ادفرها إذا قعدتني من النوم، ما أريد. تدفرها؟ okay، إذا جت بنية واعترفت قدام الناس كليتها، شنو ردة فعلك؟ راح تصدها ولا لا؟ اي اصدها، ما يصير، اللي يحب شخص ما يعني يجهر به، هو والله بس يعرفون بحبهم، لا اقول هاي حبيبتي للناس ولا لاي بشر، يجوز بس اهلي والله. تقول اني يعني ما تقولها حبيت شيء، ما تهدي من عندها البنيه وجايه ومعترفه وفاضحه نفسها قدام العالم. لا مستحيل، اتعارك وياها يجوز. okay والله ابو دروب، هي مال دروب. okay، اذا وقعت عليك بين شخصين، شخص تحبه، عيدي السؤال. يوقع عليك الاختيار بين شخصين، شخص تحبه وشخص مسوي لك جميل، منو حتختار؟ اختار بين شخص مسوي لي جميل او شخص احبه. شخص صميم، تمام. يعني انه اختار بين هذا وهذا. اختار اللي احبه واحاول اوفي الجميل اللي مسوي لي هذا الشخص. كفو عمار العراقي. حركات. كفو عمار العراقي. اختك فضحتنا، خلت نفس الصوت. عمي والله ما اريد شيء من عنده، بس مجرد حبيت اطلع اسئله اسئله وخلاص خلصت السالفة. على راسي ومنوره. okay عمار، شكرا لك على ال guest. حبايب قلبي منورين كليتهم. sorry اذا روجنا احد. شيخ سميم منور، sorry اذا تجاوزت. عمار شكرا على ال guest يا وردة. ان شاء الله ما متجاوزه ولا شيء، ومنوره وعلى راسي. فديت فديت، تدري بيا منورة عادي، يعني هذا فشي طبيعي، يعني خاصة الدبدوب مالتي ينور أكثر، يعني هذا فشي ما يحتاج تقول أصلا منورة. okay عمار، أنا راح أنزل من ال guest حتى تاخذ guest ات بعد. شكرا لك على ال guest و bye. bye bye. نزلي لو ادفرج تختارين.